صباح الخير. النهاردة فكرت أعمل فيديو بخصوص إزاي نعمل activity للساينس لو إحنا حابين إن إحنا نقدم التوبيك بتاع الساوند المفروض إن هم هيدرسوه الأسبوع اللي جاي بطريقة يعني شيقة شوية، وإن الأكتيفيتي طبعا لازم يكون فيه أصوات هيسمعوها. ففكرت إني أنا أجهز presentation زي كده ونجهز مجموعة أصوات ونديهم اختيارات. وطبعا بالنسبة للساوند افكت أنا جايباه من موقع اسمه orangefreesounds.com. بنكتب الصوت كده في البحث وبيطلع لي زي ما احنا شايفين قدامنا كده، وبنضغط على free download mp3 والمفروض ان هو هينزل عندي في الداونلودز. تمام، هبدأ أشوف هنا. أنا هختار مثلا أول ساوند عندي waves crashing من insert audio on my PC، وهنيجي عند ال downloads هنا وهختار ocean waves crashing. اهو عندي الاوديو بتاعي اهوت وصل. تمام، هنسمعه مع بعض. تمام، انا كنت ظبطت الانيميشن عندي هنا ان كل سطر هيطلع ورا التاني one by one. طيب انا هنا بعد هفتح الانيميشن بين عندي، هي زي ما احنا شايفين الاصوات مترتبة اللي هي التكست اللي موجودة عندي. تمام، ocean waves crashing انا هسحبها كده بالماوس واحطها بعد السطر على طول. ولو حبيت اعمل بريفيو اشوف هو طبعا المفروض ان انا بضغط على ده كده من بلاي باك، هعمل hide during show عشان ما يظهرش علامة الميكروفون دي، والمفروض ان انا in click sequence تبقى automatically، بس انا هسيبها دلوقتي، هعملها في الاخر خالص عشان عايزة اعمل 2 copies، واحدة on mouse click واحدة ممكن ان انا احولها الى فيديو. تمام كده. نشوف دلوقتي الخطوة اللي جاية عشان أقدر أحول البرزنتيشن بتاعتي إلى فيديو. طبعا لازم الانيميشن بتاعتي ما تبقاش on mouse click، لازم أدخل على الانيميشن. تمام، وهشيل on click دي وهخليها after previous. أضغط على كل واحدة من دول وأخليها after previous، بحيث إن هما يبدأوا يظهروا على الشاشة يعني in sequence بالتتابع. دلوقتي بقى قبل ما نحول الملف بتاعي بتاع البرزنتيشن إلى فيديو لازم أتأكد من شوية حاجات. أولاً عندي في الترانزيشن اللي هي
مدة بقاء كل سلايد على الشاشة قبل ما بتنقل على سلايد تانية. لازم أتأكد إن عندي on mouse click، إن علامة الصح دي اللي عليها، اللي غالبا بشكل افتراضي هتلاقيها موجودة، لازم تبقى كده نشيلها. تمام. ولازم نتأكد برضو وضغطت على الميكروفون كده من بلاي باك إن أنا عندي hide during show، عاملين عليها علامة صح عشان ما تظهرش أثناء الفيديو علامة الميكروفون. اوكي، وده اوريدي أنا عملته. والجزء ده بتاع start يبقى automatically مش in click sequence، وإلا هضطر إن أنا أضغط على الماوس. طبعا كده كده لو أنا حولت الفيديو من غير ما أعمل الخطوات دي هيقف عند نقطة معينة ومش هيكمل. اوكي، نيجي عند الانيميشن بين بتاعتنا، ودي مهمة جدا. انا بجيبها هنا من الانيميشن، بعد كده اضغط على انيميشن بين. اوكي، زي ما احنا شايفين كده انيميشن بين. وهنا هتأكد بقى ان انا مرتبة كل حاجة بالشكل اللي انا الصحيح اللي انا عايزاها تظهر بيه. يعني هنا ساوند 1 اللي هو التكست بتاعتي بتظهر الاول، وورا منها الاوشن ويف كراشنج اللي هو الصوت او الساوند افكت. بعد كده ننقل على التكست اللي وراها والساوند بتاعها. تمام. واقدر اتحكم في الكلام ده عن طريق ان انا بعمل دراج اند دروب عادي، وانا اوريدي عملت الكلام ده. اوكي، طيب بعد كده هعمل ايه بقى؟ هاجي من فايل وهعمل سيف از. في الجزء اللي تحت هنا في عند شايفين علامة المثلث دي، هنضغط عليها وهنختار من القائمة اللي هتظهر لي MPEG-4 اللي هي الفيديو MP4، ونضغط سيف. شايفين هنا البروجرس بتاع الفيديو بتاعي، تحويل الفيديو اللي انا بعمل converting للملف البرزنتيشن العادي الباوربوينت الى MP4. وبعد كده لما هينتهي خالص للاخر هنشوف النتيجة بتاعتي النهائية شكلها عامل ازاي. وادي عندي الفيديو نشوفه مع بعض. شكرا لكم، وكده يبقى الفيديو بتاع النهارده انتهى. اتمنى ان يكون عجبكم.